فوزي، السلام عليكم. شوف، الزوج مع الشيطان وما تجوش مع الجزائري. سمعتو خاوتي؟ الزوج مع الشيطان وما تزوج مع الجزائري. عباكم علاش؟ إذا تزوجت مع الجزائري، اقسم بالله، شوف، الرجل الجزائري على بالكم ما يخدم ما والو، مرتو اللي تخدم عليه نهار كامل، هو راقد ي profiter، ما يخلص لا loyer. انا نهضر هنايا في فرنسا، ما يخلص لا loyer. même في البلاد تاني، في البلاد قال يخدموا عليهم الرجال، يخدموا على النساء، النساء يخدموا على الرجال ديالهم. سمعتو خاوتي؟ ما يخدموا ما والو، نهار كامل وهما راقدين، النساء ديالهم راح يخدموا، يجيبوا لهم المصروف، هما راقدين كيما الكلاب. 70% تاع الرجال الجزائريين ما يخدموش، سمعت؟ رخاصين، المرا ديالهم ما على بالهاش بيها، تكيف، تشرب، ما تشربش، ما عندهمش الشرف، سمعت؟ même المرا ديالهم تخرج مع واحد والله ما على بالو بيها، المهم يجيب له l'argent، سمعت؟ ما يحترمش المرا، المرا ما يحترمهاش، سمعت؟ يقعد يسب مرتو، يسبها، يرخصها، وهو ما يسوى والو، سمعت؟ هو ما يسوى والو، نهار كامل هو يسب في مرتو ويسب في اخر، يسب في la famille ديالها كاملة، والله في la famille تاعها كاملة، نهار كامل هو يسب في la famille. وما على هذه خاطي الزوج مع الشيطان، ما الزوج مع الجزائري، سمعتو؟ إذا الزوج مع الجزائري، اقسم بالله العظيم حياتك ça y est مشات، اقسم لكم بالله. هذا message للنساء، واحد ما الزوج مع الرجل الجزائري. الرجل الجزائري هو أرخص رجل عربي، سمعت؟ ما يحترمش مرتو، خداع، مرتو ما متعطي، ما على بالوش بيها، سمعت؟ الشرف ما عندوش، ما يخدمش. الرجال ينيكولو مرتو هو normal فرحان، فهمتو خاوتي؟ المهم خاوتي، هذا هو ال message. المهم بارطاجيو هذه الفيديو، سمعت؟ l'essentiel هذا ال message باش وحدة ما تزوج بالرجل الجزائري، سمعت؟ والاحترام ما يعرفوش. المهم السلام عليكم، بارطاجيو la vidéo.